البنات رانا درك في محل Agora، جاي في لا جاي في en face ال commissariat central، طريق Boulanger، طريق كبيرة تاع 34 وهران. بمناسبة تاع دخول شهر رمضان جينا نشوفو كاش جديد. المهم راهم عندنا صوالح شابين. هادي 25 mille بها بالمستحة شابة. كاين ال rond، هادي صغيرة 22 mille. هادي تاني شابة 35 mille تقطعي فيها. هادي قطعة تاع الخضرة légumes. لا عنده les prix raisonnables parce que la dernière fois جيت شفت عنده. شحال هادي le prix تاعها؟ عندها 160، لا 100 mille، 100 mille هاي 100 mille. كاين هادو قطعات هادو en plastique تاني 20 mille تاع légumes. السلة تاع الخبز شابة هادي، كانت عندي اختها هادي. كاين ثاني الفوقا مازال. واه دوك نطلعو شوفو هنا ونطلعو. شحال هذيك؟ 372 هذيك complet 372. Le service شحال؟ 1 مليون 900. هذا كاع complet 1 مليون 900. ما تنسوش البنات ديروا لي abonner، j'aime، عاودوا دعموني في قناتي باش كي لونسو لي ال live نبقى ندير لكم les lives. هادو تاع ال flan 68 mille. وحده كيما هادي. كاين هادو شحال؟ 200 mille. هادو service تاع café à apporter، تحطيه في ال potager، il fait 2000 دينار. 69 هادو ديت عليه هكا. هادو 60 mille، هادو 60 mille. هادو خير من الاخرين. هادو شابين carrés، هادو تاني في 2000 دينار و à café 130 32 mille. هادو. هادو شحال؟ هادو 2000 دينار. المهم راه عندنا صوالح شابين. عندنا هادو قدرة صغيرة بها بكسكاس تاعها 250. كاين noir وال rouge. كاين هادو la marque Chef، كل وحده و le prix تاعها. هادي شوية moyenne عندها des 400 mille وهادي 500 mille. Bon جيت انا نشوف، بغيت نشري كاش حاجة pour شهر رمضان، قلت au moins تشاركوا معايا الفيديو. راه دخلت ساعة شابه. هديش راح تشوفي هذه. هذه 270 شابة، هذه 270 شابة. زعما تاع الصفة تاع رمضان. هادوك تاني شابين 300، 350 هادو الغوج. 70 مليح تاع حليب. خاصني واحد تاع حليب. هكا المهم راه كاين le choix، اش بغيتي تشري، y avait beaucoup de choses. كاين هادي تاني في 4600، الصغيرة دي 3900. Bon، تبان les prix راهم عنده des prix raisonnables. هادي 110 000. هادي تاني مربيطة شبه هاد الحيوان. كاين هادو فناجل وحدهم كاع 6 ب 80 000، شابين عندك تاع حليب، وتاع قهوة 6 ب70 000. كاين هادو les cocottes، هادي 4 لتر مع الكسكس تاعها كيما راكم تشوفو فيها في la photo. شحال دير؟ دير 1 مليون 800. 875. Bon، راهم حاطين سلعة تاع رمضان، راهم حاطين جديد. هادي تاني كوكوط بها بكسكس تاعها تاع 6 لتر دير 1 مليون مليون. Cocotte normale simple هادي 6500. Bon، هذا ال magasin Angora راه جاي في طريق سونترال وهران. Bon، عنده كل شيء، tout ce que tu veux، مواعين البلاستيك، les tapis، كل شيء. Les bonbonnières هادي 75 000. البنات، ما تنسوش تدعموني في قناتي باش كي لونسوني ال live نبقى ندير لكم les lives في les magasins. Bon، اللي ما شريت بزاف، اللي ما عندهاش الوقت باش تخرج تشوف ولا او تكون عندها une idée على واش راه كاين. شوفوا هاد service شباب، porte-gâteau، porte-gâteau 5500 هادي. وانا نحب الديكور، نحب المواعين، c'est pour ça نبغيك تشاركوا معايا الفيديو المشاهده. شوفي هذا كي شباب، café au lait و bonbonnière دير 70 000، هذيك شابه. روحي شوفي هذا شباب. كاين هذاك تاني تاع الورده، تاني شباب، ها راه وين في 4500، كيما هذاك 450 شباب. مع ال plat ولا sans plat؟ لا، وحده sur ال plat sur. كاين ها هما les plats، vous avez le choix. هذا 2500. Bon، مليح دايرين les prix، متضليش تسقسي. هذا 2000، هذا 4700، هذا شباب تاني، وهذا 5000 تاع miroir، هذا 3700، هذا 2800. كانوا البنات قالوا لي قولي لنا les prix. هذا ça va، parce que avant ما كنتش نقول لكم les prix parce que ما كاتبينش وهذيك تاع تسقسي وكل شيء. هذا 3 pièces 6000 دينار. هذا تاني شباب 8000 دينار، et deux pièces، pièces 8000 دينار. هذا 3 pièces مليون. هذا 8000. هادو 100000 دينار. هما les services café، هذا 2000، 2500. بعد تشوفي هذا تاع 2500، 250، شانيل، شانيل ولا غوتشي؟ غوتشي هذه ولا غوتشي؟ كاين تاع لاتاي منا 140، 140. ها شابين 60 mille. كاين هادو، هذا 500 mille. هذا شحال تاني شباب. هاديش راح تشوفي هذا كاع complet بالبراد تاعها كاع تاع الحليب وكاع شباب. هذا شوفي شباب شباب، كاين ال rouge وكاين ال noir وال bleu. كاين في 5000 دينار. هذا يدير 700 وهذا 5000. شوفي براد تاع شباب، براد تاع شباب، براد تاع شباب هذا. وهذا 7700. شبير كلشي شباب. شوفي هادي la soupière بها بتاعها راه فيها les prix ملاح. هاتكي هادي بها soupière بها بستة تاع الاخر 3700، 6000. شوفي هادو 13000. هاتكي 13000 دينار هادو. عرفت ها شابة هاديك تاع حريرة. هادو 23000 تاع flan ولا حاجة ديكور. هادي 169. القدرة هادي شحال؟ 180. شابة هادي تبغي حتى طيبي الحريرة تاعك ولا تحطيها فيها في الباط تبقى حالية. من فوق تشوفوا جهري بالهي بالهي اللي تربوس. التربوسة تاع كوزينة شابين. هادي شحال؟ 700. كاينة في 100 mille هادو التابلات. شباب style تاع واه style شباب هذا. عرفتي كيبان لي شدا هو حاطينها exposé. هذا الغوج 7500. هذا خاصني سله تاع بواعير. عرفتي هادي 670. هادي ما عرفتش شحال. Bon كاين السلعة راه بعدا يحطو فيها يقولو فيها les prix. هادي شابه. روحي تشوفي هو شوفي شوفي هما تربويات شابين. واه لا 150 كبيرة وصغيرة en deux. صح حطة حاجة. شابة هاد ال noir، noir بال doré شابة extra. هادو تاع كل يوم 160. شابين هادو عجبوني خطفت هادو 180 زوج كبيرة وبت. هادي تاع كل يوم. باب هادو 240. هادو تاني inox 290. اللي تحب الديكور راه كاين الديكور عند اوغوا، راه عنده صوالح extraordinaires شابين بزاف. على بالكم نسحنا نبغوا غير الماعين والزواق. انا اللي عندي porte-serviettes كيما هادي، هادي خوت هادي عندي. Porte-serviettes راه دايرها 125، كل وحده و le prix تاعها. 100 000 كيما تاعي. وعندي كيما هذا خوه تاني، عندي le même gâteau، porte-gâteau حلفي 3800. واه، هذا عندي، déjà عندي كيما في بنتي شريتها الطبق وبعد. شابين هادو porte-gâteau تاني، كل وحده le prix تاعها. هادي 300، 360. وها هما تيرمويات، شوفوا تيرموس كي شابين هادو. شحال؟ مليون extra. هادو في 10 000 دينار. صح روعة وثقيلة. هادو بدا كاع تاع 10 000 دينار، مليون. هادو كاع 10 000 دينار. نشوف le prix، 10 000 دينار. هذا style جديد هذا، شابين ما شاء الله. سلعة شابة راهي عندها. كثروا غير دراهمكم وصاي. وهادو les boîtes، كل وحده le prix تاعها. هادي 75 والصغيرة 65، 75. هاي شوية كبيرة عليها، 77 شوية. هادي طويلة 82، 82. الكبيرة 94. كاين هادو ثلاثة 280، وهادو 360 تاع الريشة. هذا très à la mode. كاين تاع les épices، هادو هادي دير 320 وهادي دير 270. البنات، انا بغيت نشري انا وصاحبتي، خاصنا quelques trucs، alors قلت ندير لكم فيديو باش نشارك معكم جديد اللي راه. او هادو تاع vinaigrette شابين تاني. شوف هادو تاع فينيغرات دير 136. هايل، شابه، فيها les couleurs. هادو هما تاني تاع فينيغرات، هادو في 40 000. وهادو les bouteilles تاع الماء شحال يديرو؟ 9000 les bouteilles. كاين هادو تاع les épices 300 000، هادو 445. هادو 450، شابين هادو ربعة. أنا عندي هكا بال argent 156 ربعة. كاين هادي 370، وهادي 20 000 la pièce، 2000 دينار ثلاثة، وهادي 2100. كاين هادي 3500، شابة. كلشي هذا شباب ما شاء الله. كاين طلعوا premier étage، عندنا premier étage، deuxième étage. سافيت شباب. كاين هادو les bouteilles، هادي تاني عندي وحده كيفها، قرعه تاع الماء بها بكاسها 32 000، فيها les couleurs. كاين هادو تاع الديكور 30 000، 35 000، هادو 42 000. وكل شي راه شباب عنده. وهاو les thermos. دعموني في قناتي باش ندير لكم les vidéos تاع الاواني لشهر رمضان. السلام عليكم.